السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا نشرت منصة أتلايار مادة إعلامية بخصوص تصنيف الجامعات المغربية عربيا وإفريقيا وعالميا، وجاء في الموضوع Marruecos 13 universidades se sitúan entre las 650 mejores del mundo en innovación. يعني 13 من الجامعات المغربية تعتبر من بين 650 أحسن جامعة في العالم خلال الفترة ديال 2021 من حيث الابتكار لينوفاسيون. إذا هذا المؤشر هذا ديال مؤشر لو ديمينوتيف ديالو سير، يعني سيماغو انستيتوشنز رانكين، يصنف الجامعات حول العالم أخذا بعين الاعتبار عدة معايير، منها لو روندمون، لي ريزولتا والامباكت سوسيال، أي المردودية والنتائج والأثر الاجتماعي. كما أن هذا التصنيف يمكنه أن يكون أكثر دقة ويقدر يصنف الجامعات المتخصصة في عدة اختصاصات dans plusieurs disciplines بحال l'informatique, les sciences humaines, etc. الوغ الجامعات المغربية هي مصنفة في المقدمة في القارة الإفريقية، إلا أن تأتي من قبل الجامعات المغربية كيجيو جوج ديال لي ناسيوناليتي، كتجي لا بليزيور ناسيوناليتي. الوغ غادي نمشيو نشوفو كاين الاول اللي مصنفه في الاول هي لافريك دو سود، وتابعاها مصر، وتابعينها دول اللي كانوا في الحقيقه هذه واحد العشرات سنين فيها مشاكل اقتصاديه ومشاكل حتى ديال التغذيه، ودابا عندها جامعات تصنف من بين احسن الجامعات في افريقيا. هاد الدول هادو اللي سابقين المغرب هي اثيوبيا، اوغندا والمالاوي. اول مرتبه الجامعه مغربيه هي المرتبه رقم 30 في افريقيا، دونك سبقتها. الوغ غادي نشوفو المغرب. المغرب أول جامعة هي في المرتبة 30، موراها 39 51 60 79 81 88 90 100 حتى ل 124. سبقت المغرب 9 ديال الجامعات من جنوب إفريقيا، 12 جامعة من مصر، 3 ديال الجامعات من كينيا، 3 ديال الجامعات من طنزانيا، 3 ديال الجامعات من إثيوبيا، جامعة وحدة من أوغندا، وجامعة وحدة من المالاوي. عاد كتجي أول جامعة مصنفة ديال المغرب في المرتبة 30. مشيت نشوف الجامعات ديال الدول اللي حدانا، الدول ديال المغرب العربي. إذن فالجزائر أول جامعة ديالها هي رقم مصنفة 69، وعندها 74 75 حتى ل 136. مشيت نشوف تونس. تونس أول جامعة ديالها في إفريقيا مصنفة رقم 40. باغ كونتخ ليجيبت كما قلنا عندها المرتبة الثانية، الرابعة، العاشرة، 11 12 13. إذن الترتيب ديال الجامعات المصرية هو ترتيب ممتاز جدا. شنو هو لي زاتو ديال المغرب باش يكون عنده تصنيف الحسن من هذا؟ المغرب هو يحظى بموقع استراتيجي جد مهم، فهو أقرب بلد إفريقي لأوروبا، وعنده علاقات وشراكات قوية مع أوروبا، وهو بإمكانه أن يكون دائما أجور. Concernant le thème de l'éducation, il peut actualiser les procédures, la gouvernance en procédant au benchmarking. شنو هو le benchmarking؟ هو ياخذ
لو كوتي بوزيتيف ديال الجامعات الاوروبيه، ويشوف اذا عندهم تجارب سلبيه ولا تهديد في لا غوفرنانس يتجنبوا. اذا كما قلنا هاد لو فاكتور بروكسيميتي الي تري امبورطون بالنسبه للمغرب باش يحسن من التصنيف ديالو. كما ان المغرب يقدر يقوم بشراكات ولا تعاون مع الجامعات الاخرى، ولا يقدر يقوم ايضا بسكون ابل لو جوملاج. هاد الشيء هذا كامل ça veut dire jumeler une université marocaine مع une université française ولا اسبانيول باش تستافد من التجربه ديالها وتستافد من حتى لو ستاتيو ديالها. اذا قلنا الكثير كتغلط له هاد المنصه ديال اتالايار. نعطيكم غير الشرح ديال اتالايار. سي كوا اتالايار؟ سي واحد البنايه اللي كتشبه لا تور دو كونترول، يعني واحد البنايه عاليه اللي كتقدر تشوف بزاف ديال ليسباس. وهاد اتالايار هي منقوله عن العربيه، المنقوله عن كلمه الطليعه. وهاد المنصه هذه ديال اتالايار لاس دوس اورياس هي كتهتم بكل ما هو في اسبانيا وفي المغرب في جميع المواضيع. وفي الحقيقه هي واحد المنصه اللي كتجيب مواضيع جد مهمه وكتقارب بين كتحاول تقرب ما بين المغرب واسبانيا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.